السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين مهنين؟ اش اخباركم؟ سمحوا لي انا راه كنسبن وغادي نشارك معكم هذا الفيديو مع اليوم على بركابي اش داير. امشى السيد، انا جالسة كنصبن، قلت غنوض ما ندير لا فطور لا والو، عمرت اتاي بركت نتسنى في السيد يجيب الشفنج. دابا يجي مول الشفنج ما جاش. السيد انا نتسنى فيه يجيب الشفنج وصبح خدام على ولادو. السيد مشى جالس كيصور في واحد السيد كيغسل في الطوموبيلات. الله يسهل عليه، الله يجعل ربي يكمل عليه ويخلي ليه وليداتو، حتى هو خدام عليهم. خذ عبره، خذ عبره من هذاك السيد، خذ منه عبره. سمعتي اشنو قال لك؟ خدام على وليداتو، يعني انت سير ترزق الله، سير خدم على ولادك. السيد جالس كيصور، السيد جالس خدام وانت جالس كتصور فيه. الله يكمل عليه، الله يجعل سيدي ربي يصلح ليه وليداتو ويسهل عليه كما ضارب عليهم تماره، الله يجعل ربي يكمل عليه. ولكن انت اشنو درتي؟ كدور في الزنقة كتورينا ابطال الشوارع كيفاش كيخدموا وكيفاش كيديروا وكيفاش كيجتهدوا، وانت اش درتي؟ ما درتي والو. يلا ورينا انت اشنو درتي. ما درتي حتى شي حاجة. هو انا بعدا جاني العجب، معمره اتاي نتسنى دابا السيد يدير الشفنج، دابا السيد يعجن، دابا السيد يعجن، دابا السيد يخبز. اش غنقول لكم؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. والسيد دابا نخدم غدا، دابا نخدم بعد غدا، انت ناوي تخدم؟ وما ضرني غير قال لك فلوس الطبيب ياكلهم المريض. انت ما عندك لا فلوس الطبيب ولا فلوس المريض، راه كلشي من ظهر لالاك سعاد. كملها مجملها، ماشي لا عاد السحارات وعاد الشوافات باش هي تبقى تيتينيني ما تهضر ما تكلم. اخويا اش غنقول لك؟ حتى حاجة ما قلتي غنمشي نعطي الدم، مشيتي حتى قدام السبيطار ورجعتي قلتي حقا ما دخلونيش، قالوا لي ما كاينش، انا سير للسبيطار الاخر. ما حطيتيش، ما صورتيش لينا كيفاش اشنو مشيتي عطيتي الدم ولا ما. شوف ربي ما بغاكش دير لاجر باش تعرف راسك راه لا اله الا الله محمد رسول الله. مش حقا اجي ورا البوطه خوات، ما كاينش اللي يجيب لينا البوطه. خرجتي من السبيطار تجري مشيتي للدار. النهار الاخر هاز الدراري غادي كتصور في الدري حالته ووجهه والحالة كيفاش دايرة، وجالس كتوري فيه المشاهدين. اودي ستر ما ستر الله، ستر هذاك الوليد، ما تبقاش تصور فيه هذوك الدراري غتعقدهم بهاد الحوايج اللي كدير. نهار يكبروا يتفرجوا فيديوهات ديالو كيفاش كان نادب وجهه كيفاش داير حالته، حشومه كاع. ستر ما ستر الله وسير درك على الدري، ما تبقاش تخليه باين هكاك. واش غادي نقول لك؟ لا شفنج لا لبن لا صيكوك، عمرك ما غدير شي حاجة. والشي اللي ولف الراحة ولف حاجة فابور راه عمرو ما يطفرو، عمرو ما يدير شي حاجة. هادي تاكد منها وتاكد منها على خدمتي ها وجهي. وقلتي دخلوا سوق روسكم وما تهضروش، حتى تخرج سعاد وتقول لنا دخلوا سوق روسكم ما تهضروش وما نهضروش. حنا كندافعوا على سعاد حيت سعاد ساكته وما دواتش. كون دوات سعاد وقالت لنا سكتوا غادي نسكتوا. المهم اش غنقول لك، انا الله يسهل عليا مع صابوني وخليتيني بلا فطور اليوم ما نسمح ليك. ايوا هذاك السيد اللي صورتي الله يجعل ربي يسهل عليه ويكمل عليه ويعطيه شي شريكه صالحه ان شاء الله. ملي غادي يكبروا ولادو راه غادي يلقاو باهم خدام وغادي حتى هما يتشجعوا ويخدموا. ايوا السيك محمد غادي ولادو يلقاوه مجمع وجالس كيدير لينا في الفيديوهات وجالس كيشير علينا بيديه وبرجليه وما غيديروا حتى شي حاجة. غادي يبقاو يتسناو في باباهم تيجيب لهم فلوس اليوتيوب. يلا bye bye عليكم مشاهدين، سمحوا لي على هذا الفيديو.